السلام عليكم. معكم الأستاذ عادل. كنت درت شي فيديوهات على القسم الثاني إعدادي دولي، ودرنا الثالثة إعدادي العام والدولي. دابا جا الدور على الفيديو غادي نديروه على الدرس ديال الأولى إعدادي دولي. العنوان ديال الدرس هو لي زونغل فورمي بار دو دروات باراليل إي انسيكونت، الزوايا المكونة من متوازيان واحد القاطع. les angles formés par deux droites parallèles et n séquentes. غادي نبداو الاول. اول حاجه غادي نبداوها هي دو زونغل التيرن انترن. دو زونغل التيرن انترن باللغه العربيه تنقولوا متبادلتان داخليا. اول حاجه هذا المصطلح جديد، اذا المصطلح جديد خصنا نشوفوا شنو هو لا ديفينيسيون ديالو، شنو تقصدوا به. هنايا عندنا دي et دي بريم. دي et دي بريم دو دروات كوبي بار ان سيكونت. دي و دي بريم مستقيمان تيقطعهم واحد القاطع، واحد المستقيم قاطع لهم. اذا غادي نرسم جوج ديال لي دروات، دو دروات دي اي دي بريم. مثلا غنرسم هذا هكا نسميه دي، هذا لا دروات دي. ملي ترسمو رسمو بالادوات الهندسيه، يعني غتستعمل مسطره. هذا مثلا هذا نفترضو هذا دي بريم، ما كاينش شي كونديسيون يعني واش هما باراليل ولا ماشي باراليل، يعني دو دروات كيما بغا يكونوا صافي. اي انسيكونت واحد القاطع لهما كيما بغا يكون. مثلا نديرو هكا، احسن نتفاداو الحالة الخاصة، ما نديروش مثلا بيربونديكولير، ما نديروش عمودين، نديرو حالة عامة بصفة عامة صافي. اذا شنو عندي هنايا في هاد لا فيغور هادي؟ عندي دي اي دي بريم دو دروات، عندنا ان دروات سيكونت ديال هادو كوبي هاد لي دروات دي اي دي بريم. نقدروا نسميوها، نقدروا نخليوها هكا، واخا نسميوه حنا دلتا مثلا. ها هو هذا دلتا صافي. دابا غنشوفوا شنو هو معنى دو زونغل التيرن انترن. غنقراو التعريف. دير كو دو زونغل سون التيرن انترن سينيفي كو ثلاثه ديال لي كونديسيون. هذا الاول، هذا الثاني، ها هو الثالث. غنبداو بالكونديسيون الاول. قال لك ils n'ont pas le même sommet. ما عندهمش ils n'ont pas le même sommet، ما عندهمش نفس الراس. اذا شنو هما الرؤوس اللي كاينين هنايا في هذا الشكل هذا؟ ممكن يكونوا لنا شي راس ديال زاويه. كاين هذه النقطه هذه وكاين هذه. اذا وحده الراس ديالها هي هذه النقطه، والزاويه الاخرى الراس ديالها هي هذه النقطه صافي. مزيان. ils sont de part et d'autre de la séquente. شو معنى ils sont de part et d'autre à la séquente؟ دابا هذا هو لا سيكونت ياك، ما يكونوش بجوج بهم واحد الجهه. اذا هذا المستقيم هذا غتقسم لنا المستوى لجوج ديال الجهات ياك، ما يكونوش بجوج بهم هاد الجهه وما يكونوش بجوج بهم هاد الجهه، وحده من الجهه الاولى وحده من الجهه الثانيه صافي. نشوفوا الكونديسيون الثالث هو ils sont à l'intérieur de la bande délimitée par les droites D et D prime. هما تيكونوا à l'intérieur. دابا هاد دي و دي بريم عطاونا واحد الحاجه في الوسط هنا à l'intérieur، خصهم يكونوا في الوسط ديال هاد المستقيم دي. دابا هنايا دي و دي بريم هاد الجهه هي الوسط ديالهم بيناتهم، هاد الجهه à l'extérieur، هاد الجهه حتى هي à l'extérieur، يعني خصهم يكونوا هنا à l'intérieur. اذا دابا ناخذ مثلا هاد اللون هذا، وحده خصها يكون الراس ديالها هو هذا، وحده خصها يكون الراس ديالها هو هذا. مزيان، يعني وحده مع الجهه وحده مع الجهه الاخرى وبجوج بهم لداخل. اذا الا خديت هاد الزاويه هادي، الا خديت هادي ما يمكنش ناخذ هادي، لان خص يكون هادو عندهم لو ميم سومي. اذا خصني نجي لهنا ما نقدرش ناخذ هادي، لان شنو غيكونوا في نفس الجهه، خصنا يكون في الجهه الثانيه. اذا وخصهم يكونوا بجوج بهم لداخل. اذا ناخذ هادي. اذا هاد لي زونغل بلو هادو بجوج بهم سون دو زونغل التيرن انترن. ما كاينش غير هادو، كاينين اخرين حتى هما. مثلا نديرهم بلون مغاير، نديرهم مثلا بالاخضر. هذا لوغان ها. اذا كاين هادي وكاين كذلك هاد الزاويه صافي. اذا هادو الازرق تيحققوا هاد الشروط بثلاثه، وحتى هادو الاخضر تيحققوا هاد الشروط بثلاثه. هذا الشكل اللي ديال هذا لا ديفينيسيون. اذا دابا نكتب مثلا في هذا الشكل شنو عندي لي زونغل عندي دو زونغل.
لي زونغل مثلا نديرها باللون ازرق نديرها لي زونغل بلو. لي زونغل بلو سون لي زونغل بلو سون كي داير هاد لي زونغل بلو سون التيرن انترن صافي مفهومه انترن. هاد لي زونغل بلو هادو بجوج سون التيرن انترن. وكذلك لي زونغل فير sont alterne interne. زين دابا شفنا لا ديفينيسيون. بعد لا ديفينيسيون تنشوفوا لي بروبريتي اللي ممكن نستخلصوا مع هاد لي زونغل التيرن انترن. غادي نشوفوا دابا لا بروبريتي. دابا غادي نشوفوا لا بروبريتي ونشرحوا شنو كاين فيها. عندنا في البروبريتي الاولى سي عندها بالاحمر هنايا. علاش؟ لان مهمه المعطيات لي دوني. ومن بعد كاين كونكليزيون النتائج اللي تنستنتجو. Si deux angles alternes internes sont déterminés par deux droites parallèles, alors النتيجة ils sont la même mesure. Vous savez, ils ont la même mesure. Vous savez, si deux angles alternes internes sont déterminés par deux droites parallèles, alors ils ont la même mesure. D'abord, غادي نرسموا الشكل ونشرحوا شنو واخا. غادي نرسم دو droites parallèles. نتوما رسموا بالادوات، استعملوا الادوات ديالكم. نفترض هنايا عندي لا droite دي، هنايا عندي لا droite دلتا. صافي، هنا عندنا دي اي دلتا دو droites parallèles. ناخدو ان سيكونت، وهاد ان سيكونت هذا هو. هاد ان سيكونت بلا ما نعطيو سميه نسميو ا بي، لان هاد النقطه نعطيها ا وهاد النقطه نعطيها بي. اذا شنو كاين هنايا في الشكل؟ في الشكل هنايا عندي دو droites parallèles اي ان سيكونت. الخاصيه شنو تقول لك؟ الخاصيه الاولى تقول لك الا كانوا هاد لي droites parallèles وعندنا ان سيكونت راه لي زونغل التيرن انترن يكونوا ايغو. اذا فين هما لي زونغل التيرن انترن؟ عندي هادو اللي بالازرق هما هادو، وعندي كذلك حتى هادو. حنا دابا نخدموا على غير هادو بالازرق. دابا هاد لونغل ا ما نقدروش نقولوا ا، لان ا فيها 4. كاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي وكاينه هادي. حنا نسميو هادي واحد. هنا بي حتى هي كاينه 4، هادي نسميها واحد. اذا هاد لا بروبريتي هادي شنو عندنا؟ عندنا في المعطيات قلنا دي كي داير مع دلتا دي باراليل افيك لا droite دلتا باراليل دلتا. دونك قلنا الوغ شنو هي النتيجه؟ الوغ لونغل A1 égale B1. صافي، دو droites parallèles et inséquentes يعطيونا هاد لي زونغل التيرن انترن جوج مرات. كاين هادو وكاين هادو. باش نقدروا نفرقوا بيناتهم نقدر نعطيهم الاسماء، مثلا واحد جوج. نقدروا نقولوا هادو لي زونغل ايغي، هادو لي زونغل اوبتي، الزوايا الحاده الزوايا المنفرجه. صافي، هذه هي البروبريتي الاولى. يعني اذا كانوا دو droites parallèles inséquentes يعني تعطيونا لي زونغل انترن يكونوا ايغو دو ميم ميزان. دابا نشوفوا ريسيبروك دو لا بروبريتي، الخاصيه العكسيه لا ريسيبروك. دابا شنو تقول لك هاد لا ريسيبروك؟ سي دو زونغل الترن سون دو ميم ميزور، اذا كانوا الزاويتان المتبادلتان داخليا متقايستان، العكس ديال هذه، alors les deux droites coupées par la séquente sont parallèles. دابا العكس، في الاولى تقول لك الا كانوا باراليل غادي يعطيونا دو زونغل الترن انترن
دو ميم ميزير. دابا العكس، الا كانوا لي زونغل التيرن انترن دو ميم ميزير غادي يعطيونا لي دغوات باراليل. اذا كي غادي نديرو مثلا هنا في المعطيات تنقولوا قلنا باش نستعملوا الخاصيه الثانيه، نقولوا قلنا الا كان عندنا هاد قلنا حنا بالاحسن نكتبوا بلاصه سي باش نمشيو مع البروبريتي. ديك قلنا نبقاو نستعملوها في التمارين صافي. سي A1 égale B1. إذا كانت هاد الزاوية A1 égale B1 alors شنو هي النتيجة؟ alors D غادي يكون باراليل مع دلتا. صافي. دابا عندنا بروبريتي ريسيبروك. البروبريتي الأولى هي إلا كان باراليل تعطينا لي زونغل التيرن انترن دو ميم ميزير. العكس إلا كانوا لي زونغل التيرن انترن دو ميم ميزير alors لي دغوات باراليل. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الحصة هادي. حتى الحصة الجاية إن شاء الله.